جهنم يصلونها
وَمَا تَوَلَّوْا
وتخسر لكم الأنهار وتخسر لكم الأنهار وتخسر لكم الشمس والقمر دائبين وتخسر لكم الليل
وما يقول
الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيما ولا ربنا تقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيما الصلاة ومن ذريتي ربنا
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله
وَالْفَتَانُ